simple. Future simple فوقاش كنستعملو، علاش كنستعملو، ولاش لايق هو اصلا؟ بقى معايا باش تفهم الدرس. جيب ورقة وستيلو ويلا نبداو على بركة الله. Future simple هو فاش كنكون انا باغي نقول واحد ال action that will happen in the future، غادي طرا في المستقبل ولكن باقا ما طراتش. I will go to Japan، غادي نمشي ل Japan. انا باقي ما مشيتش ل Japan ولكن I will go، my intention is to go to Japan، انا ناوي نمشي ل Japan. القاعدة هي subject اللي هو I، you، he، she، it، we، you، they، subject pronouns راكم عارفينهم، will ديال القاعدة وال verb. ال verb كيكون في ال infinitive form، so ما مصرفش، كتعني ما مصرفش. I هي subject، will go to Japan، I will go to Japan، غادي نمشي ل Japan. عندنا ال negative، النفي، هذا الإثبات، I will go to Japan، ولكن هنايا I won't go to Japan، النفي، ما غنمشيش ل Japan. القاعدة اللي في النفي هي subject plus won't. won't شنو هي؟ هي will plus not، will not اللي هي فاش كتمزج كتولي won't. I won't go to Japan، ما غنمشيش ل Japan، فلن اذهب الى اليابان. دابا عندنا ال interrogative form. ال interrogative form علاش كنستعملوها؟ باش كنسول كيما بغى يكون subject pronoun، I، he، she، it، على من ما بغينا نسولو. دابا هنا كنسول على راسي انا، will I go to Japan؟ واش انا غنمشي ل Japan؟ هل سوف اذهب الى اليابان؟ Okay، so حنا عرفنا الاستعمال ديالو، كنسولو على ال future شنو غادي نديرو فيه، اولا كنقولوا شنو ناويين حنا نديرو في ال future. الامور واضحه. الا كيعجبك في هذا المحتوى ما تنساش تدخل تشوف الفيديوهات اللي فاتوا وتخلي معك واحد subscribe، like، قول لي شنو بغيتي في الفيديو الجاي، وما كاين غير الدق وسكات. كان معكم وليد من قناة anglais بالدارجه. تشاو تشاو.